امينو راهو انتيك والعزيز، وانا حابطين لفرنسا نتلاقاو به، وراهو ما خصو والو، وكان يخصو على باله هو بلي عنده خاوته. وانا ما نديرش الرياء يا العطاي، هذه كذبت فيها يا العطاي، هذه كذبت فيها. انا ندير الرياء. شكون اللي كان يقول لك طلعوا مع الناس، تقول لي عاونهم، ونقول لك يا اخو ماشي في ال live، يا اخو ما تبعتليش، يا اخو ما ديرليش في ال live. شكون اللي كان يقول لك؟ شكون اللي مروان درنا له في ال privé عاونته، قلت لك يا اخو ماشي ما تطلعش تقول لي. قال لي لا لا لازم يشكر، من لا يشكر الناس لا يشكر الله، ومن لا يشكر الله لا يشكر. تعرفوها المقولة الشهيرة تاعو اللي كنت نقول له اهضروا الصح. اذا انتم كذابين، الا انتم كذابين خاوتنا، الا انتم كذابين اهضروا الصح. شفاو المقولة تاعو طلعت لك هذا باش يشكرك، من لا يشكر الله لا يشكر الناس، ولا من لا يشكر الناس لا يشكر الله. واحد كان يقولها هذه المقولة تتقال بزاف في تيك توك، شايف، surtout للداعمين يحبوا يقولوها. شفاو لها تاع الكرسي. قلت له يا اخو فرينا في ال privé، ما تبعتليش، ما ديرنيش قدام الناس، راك شغل تحرج فيا، راني نبان شغل راني نبان اني ندير في الرياء، وانا je m'en fous، je m'en fous. خوك مقود بوهالك وتعرف كيفاش بالي صرفت عليها ظلام تحواش وتفحشيش وتقلاش، والزواوله خاوتي ما يدوش. وشحال من واحد على باله في ال privé خوك معاونة لله في سبيل الله، ما يطلع ما يقود ما يقول لي صح، يدي صحة تاعو يقولها لي كي نكون هكا بيناتنا، يقول لي صحة قوتك معليش، يقول لي صحة قوتك معليش، اقسم بالله.